حرية شخصية، لا حد يتدخل بيها. اي، حرية. شخصيه. اموت على الحرية الشخصيه. انا اكثر انسان يأيد انه يكون الشخص عنده حرية شخصيه. تعال بابا، تعال، خل احاكي العوائل من رخصتكم. تعال عمو، تعال خاله، انت ليش حابسه بنتك وما تخليها تدخن ومخليتها محجبه؟ ليش ما تعطيها حرية شخصية وتطلع برا تفتر ويا اصدقائها، تطلع ويا جماعتها، وتطلع تتونس، تفتح بثوث. حي الداعم وقال الداعم، ود الداعم، جيب الداعم. سجاد. الله. فخر وجهك. تعال يوسف، تعال، اذا انت قدها okay، اطالع من ظهر ابوك، من بطن امك، جيب وجهك قبالي. ما صار. سجاد، سجاد، واخره. تعكس اخلاقك. لا حور، لا، ما يصير، ما يصير. لا لا، عيب عيب حور، عيب. اخلاقك جاي تعكس. سجاد، سجاد. ال live مصور، سجاد. خليك. سجاد، ارجع. mute وما دا اسمعكم. سجاد، يوسف. أرجع اذا عليه. انت okay تقول انا ابن ابوي دروح. طالع من ظهر ابويا وطالع من بطن امي، تجي تطلع وجهك. حي الداعم يا ضاجت. انا ما اريد احكي، خاف الريوق. اي والله الريوق، والله الريوق كلش مأثر عليه، كلش كلش. يعني هسه يعني هيك حابسين، هيك هيك مقيديني، اني مقيديني هسه.